لقيت اختي شهد تاخذ تاكسي. ها وين؟ وين؟ ودي اجر تاكسي، شكو صحتي؟ بيش لا تاجر احنا تاكسي؟ نموت على بلاش. لا، شكو قلت التاكسي رو. بيش تردين تاجرين تاكسي؟ وين رايحة؟ ببابش ب3. ب3؟ وين اكو تاكسي ب3؟ للجادرية ب3. من العظمية للجادرية ب3000؟ اوديك وتعطيني 10؟ ليش ما نزدين هنا؟ بنات، هاي مربى التسمين انا اخذت منها تقريبا علبتين، وش اسمه، وهي تشهي على الاكل، يعني مو انه انت تاخذيها وتسمنين، يعني ما تنفخ، انما تخليش تشتهين وجبات اكل مضاعفه. وهاي عدسات مال ماي لوفلي اللي تستخدمهم هيفاء حسوني، وماركة ويبو لوفلي قريبا حتشوفون اسوي لكم بيها makeup tutorial يجنن، لانه جايبين ايتمات مخيفة. وهاي تراكات كل واحد هو وبجامته، موديلات حلوة مال بيت، كل الألوان والقياسات. الموجودة بليمونة فاشون كلها 50% تخفيض، موجودة كل القطع، وأكو أحلى من عندهن من اللي صورت لكم إياها. تعالوا وشوفوا المكان بالعظمية يم الكوزمتك.